الا جيت وقلت لكم داك اوريو اللي كتستهلكوه وكتشريوه تقريبا كل نهار راه حرام، غادي تصدموا وما غاديش تثيقوا. ولكن كاين بزاف ديال الناس كبار وصغار كيعجبهم هذا البسكويت، ولكن ما عارفينش باللي كيخبي اسرار واسرار خطيرة. وانا شخصيا الاخوان شحال شريته وكليته من مرة وما كنتش عارف هذا الشيء اللي غادي نكشف عليه اليوم. عطيت وعد على انني عمرني نشريه، ودرت هذا الفيديو باش نحيد الستار على الخبايا ديالو ونعصر الحقيقة اللي فيه. وبعجاله نبداو، ومرحبا بكم في قناة المستقل. اوريو هو واحد النوع ديال البسكويت عنده شهره كبيرة في العالم كامل، ولقى اقبال كبير بسبب المذاق الزوين اللي فيه، وفرض راسه في السوق المحلية الامريكية وحتى العالميه. وتطلق اول مرة في الولايات المتحدة الامريكية سنة 1912 من شركة National Biscuit Company، والمعروفة حاليا ب Compagnie Mondelez International. وبدات كتسوق فيه بطريقة ناجحة حتى ولا معروف عالميا ولا كيتباع.